بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء معراج. يا سيد يا سند يا صمد يا من له المستند اجعل لي فرجا ومخرجا مما أنا فيه واكفني فيه وأعوذ بك بسم الله التامات. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا بارئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ملك يا قادر يا واهب يا وهاب يا تواب يا حكيم يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا ذكر يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زقي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين يا خير الغافرين يا خير المحسنين يا خير الناصرين يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض يا هادي المضلين يا دليل المتحيرين يا خالق كل شيء يا فاطر السماوات والأرض يا هادي
مذلين يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع البليات اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاءة والوباء ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء ومن شر الأعضاء ومن شر الجن والإنس بحق لا إله إلا هو الحي القيوم بحق كافها يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف وبحق محمد المصطفى وبحق علي المرتضى والأئمة الهدى وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر ومن شر طارق الليل والنهار ومن شر والد وما ولد ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها وهو الغفور الرحيم اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعضاء ومن شر جميع المحنة والداء ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد يا ربي عزتك والقهر بلطفك والرحمة رحمتك يا واهب العطايا يا دافع البلايا يا غافر الخطايا يا ستار العيوب يا نور الغيوب يا نور القلوب يا حبيب القلوب يا قاضي الحاجات يا رحمن الدنيا والآخرة يا أرحم
أرحم الراحمين. بحق إلى الله تصير الأمور. اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة، إنه لا يضيء صانيك يصونك ومحفوظك ومامولك، ولا يجيرني أحد منك ولن أجد من دونه ملتحدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطاهرين والأئمة المعصومين وسلم تسليما كثيرا كثيرا.